السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ إن شاء الله يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية، أمين يا رب العالمين. معاكم الجزء الثاني من شخير مراتي حيجنني. آيات مرات الأب توعد إيناس إنها حتتصرف وتخلي جوزها هو اللي ياخدها مع البيت. إيناس بتطلب من أبوها فلوس. بابا هات ال1000 جنيه بتاعتي علشان لو سبقت هاني على العيادة حضطر أدفع أنا الكشف. جوزك جاي، عيب عليك تطلبي من أبوكي فلوس أخدها منكي امبارح. بس يا بابا انت حخدتهم علشان مصاريفي هنا، وانا هرجع البيت خلاص مش عايز مصروف منك. مش هقدر اطلب من هاني فلوس علشان عارف انه معايا 1000 جنيه. لا يا اختي، اطلبي من جوزك، مرتبه كبير ومش هيتأخر عليكي بمبلغ تافه زي ده. مرتضى بيدخل الأوضة بمنتهى اللامبالاة، ولا كأنه بيورط بنته بحاجة. حياته الجوزية على حياتها الزوجية على كف عفريت. إيناس بتدمع حتى حست بالوحدة في كل أزمة بتحصل لها، بتندب حظها العاثر وتفكر إنها يتيمة الأب وملهاش أي حاجة في الدنيا، لا أخ أكبر ولا شقيق ولا حد يحتويها. فوق كل ده أبوها إنسان جشع ودايما عايز فلوس منها، مش بيهتم بشكله ولا بشكل بنته قدام جوزها. كل اللي يهمه إنها ترجع لجوزها علشان ما عندوش دماغ ليها. عنده وقت يصرف عليها ولا حتى عايز تقسم مع اللقمة بينه وبينها. إحساس بيقهر وبيسيطر عليها، خصوصا لما يكون السبب الوجع ده جوزها الوحيد اللي كانت بتحبه، وهو أخدها على حب. الشخصية ده أنا كنت بحبه طول عمري، بس مش عارف إيه اللي غيره. كان بيحس بسعادة الدنيا كلها لما يشوفني راضية. لو كنت متضايقة ولا مكتئبة كان يعمل المستحيل عشان يسعدني. بحس بخسارة بكل اللي حواليا. الحظ التعيس دايما بيطاردني. مش عارفة ماله الفترة دي متغير ومش بيحب يقعد معايا ولا بيحب يدخل البيت أصلا. دايما بيرجع مكشر ولما يكون برا أكيد بيكون مبسوط. بمجرد ما يدخل البيت يكشر وحالته النفسية تسوء يبقى مش طايق أي حد قدامه. آيات مرات أبوها بتحضنها وتطبطب عليها: ولا تشيلي هم يا بنتي، أنا هروح معاكي العيادة ومش حسيبك خالص لحد ما جوزك يجي. انت متأكدة ان هاني جاي يا طنط؟ سيبي الموضوع ده عليا يا إناس، أنا عارفة نفسي حامل إيه. يا حبيبتي يا طنط آيات، ربنا يخليكي ليا وما يحرمنيش منك أبدا. إيناس بتجري على آيات وتحضنها، وبعد كده بتاخد حباية مدة وتدخل تنام. هاني عشان حياته العادية وحاسس براحة كبيرة إنه مراته زعلت وراحت عند أهلها علشان يرتاح منها شوية، يقدر ينام براحته ويقدر بالتدريج يواصل معاها للطلاق. آه بيصحى الصبح جعان خالص ومفيش فطار جاهز زي ما تعود يلاقيه دايما كل يوم على السفرة. بيفتح التلاجة مش بيلاقي فطار جاهز عشان يحطه ويتسممه. آه بيقول اوف وصبحنا وصباح الملك لله، ايه الاستباحة دي؟ ساب المطبخ وخرج، اخذ شاور وراح اوضته يلبس علشان يلبس وينزل الشغل. كانت المفاجأة ان الهدوم كلها متكرمشة، مفيش طقم واحد مكوي علشان يلبسه زي ما هو متعود. يبدو عليه الصباحية منيلة ب60 نيلة، لا فطار ولا هدوم مكوية ولا أي حاجة جاهزة. حاول يكوي الهدوم بنفسه لكن محاولاته باءت بالفشل. اضطر يلبس أي حاجة قدامه وقال أفطر بالشغل بقى. خرج من شقته وقفل الباب وراه وتفاجئ انه نسي المفاتيح الشقة جوه على الترابيزة. المفاتيح نفسها والمفاتيح مكتب الشغل ومفاتيح العربية كل هدول نسيهم. كانت إيناس بتفكروا بيهم كل ما ينزل. هاني متضايق ومفكر إنه افتكر المفاتيح بعد ما قفل الشقة من برا. ضرب الشقة بإيده، كان زعلان ومعصب جدا. كان في انفعال أوف أوف. غياب إيناس يعمل كل المشاكل دي. هاني بينزل بسرعة يلحق شغله، بياخد تاكسي وهو في قمة التوتر والغير متزن. وصل المكتب وكانت حالته النفسية مش كويسة خالص. مضطر انه يطلع الشغل خارج علشان مفاتيح المكتب مش معاه، ووجوده غير ضروري بالمكتب، بس ضروري مهم قوي هو بدل المدير لما يغيب.
طلب فطار ديليفري وقعد يفطر في بوفيه الشركة علشان مفيش حد يشوف هدومه. كانت مش مهندمة خالص، وحالته تصعب على أي حد يشوفه. غادة راحت الشركة بتدور زي ما طلب منها، وتفاجئ إنه المكتب مقفول. سألت عنه عامل البوفيه، قال إنه بيفطر جوه أهو. دخلت غادة عنده بسرعة وشافت شكله، هو بيفطر شكله متكرمش، وده لدرجة إنه وشها اترسم عليه آه، آه، حالة من الذهول. صباح الخير يا دكتور هاني، أهلا غادة، تعالي افطري معايا. ربنا يخليك يا دكتور، أنا ماليش نفس. لا، مالك مستغربة كده؟ لا أبدا، بس شكل حضرتك خارج من خناقة. خناقة إيه؟ لا أبدا، ولا متخانق ولا حاجة. ما بحبش أصلا حد يتخانق قدامي. يجوز برضو. بعد إذن حضرتك. غادة خرجت من البوفيه وهي مستغربة من المنظر اللي شافته. هاني حس نفسه بدأ ينزل من نظرها، وبدأ يفقد قيمته. هو بيفطر بالبوفيه، شكله عامل زي اللي مراته طردته على السلم. رمى الأكل من إيده وهو متنرفز ومتضايق، وطلب فنجان قهوة. نفسيته بتزداد سوء ساعة بعد ساعة. هو سرحان بيفكر، بقى غادة اللي زي القمر تشوفني بالشكل ده تقول عني ايه دلوقتي؟ كنت فين بس يا غادة قبل ما أحب وأتجوز قبل سنة ونص؟ تفاجئ إنها بتشخر بعد سنة ونص. متجوز آه، سكة حديد جرار. مش عارف أوصفها بأي معنى. طول الليل تشخير وتشخير لما عفت عمري. تليفون بيرن، كان أخوه شهاب. رد عليه وهو مش بالمود خالص. شهاب لسه راجع من الإمارات هو ومراته بعد غياب أكتر من سنة. بيتصل بيه من داخل الفندق، بيقول له هو إنه حيوصل القاهرة الصبح بدري، وينزل في فندق لحد ما يبعت الناس تضبط شقته المقفولة الفترة دي. مش حينفع تنزل في فندق وانت ومراتك يا شهاب وشقة أخوك موجودة. أنا حادي عليك أخدكم وتقضوا معايا اليومين دول لحد ما شقتك تجهز، والعشاء النهاردة عندي. المكالمة خلصت وهاني حيتجنن إنه مراته غضبانة عند أهلها. هو مضطر إنه يستضيف أخوه، مش حينفع يسيبه في الفندق. ومراته دي ده راجع من السفر بعد غياب طويل. اوف، ايه النيلة دي؟ الواحد اتنيلها دي على الصبح، كل حاجات دي بتطلع. انا اصطبحت بوش مين يا ربي النهاردة؟ آه ايات مرة مرات ابو ايناس بترن عليه عشان تنفذ خطتها. الو، صباح الخير. صباح الخير مدام ايناس، مدام ايات. صباح النور يا ابني، عامل ايه؟ تمام ماشي الحال، انت زي حضرتك. اسمه ايه الدكتور الانف والحنجرة اللي عايز ايناس تكشف عنده يا ابني؟ مش لما هي تقتنع الأول؟ للأسف يا ابني احنا تأكدنا انها بتشخر وانها حتتجنن وزعلانة من روحها قوي. مكسوفة منك خالص، وعايزة اسم الدكتور، كارت الدكتور وعنوانه في شنطتها يا مدام آيات. واتمنى تروح بجد وانت يا ابني حتسبقنا هناك، ولا حتيجي وتاخدها ونروح مع بعض؟ مش فاهم. مش المفروض تدخل مع مراتك؟ آيات بتقول له مش المفروض تدخل مع مراتك عندك الدكتور تكشف كشف ده، وخصوصا إنها محرجة؟ ولا حتسيبها لوحدها؟ طبعا طبعا يا ماما، ضروري إني أروح معها. يا ريت تعدي عليها بالعربية علشان شنطة هدومها، بدل ما تروح عند الدكتور لوحدها. تمام، أنا جاي حالا. هاني لقاها فرصة كويسة علشان إيناس ترجع البيت، علشان هي الوحيدة اللي حتقدر تستضيف أخوه شهاب ومراته والطفل اللي معاهم، وكان يرجع يستقر ببلده بدل الغربة. هاني حينزل من الشغل بسرعة وياخد تاكسي ويروح على بيت أهلها، وهو فرصة يجيب معاه مفاتيح الشقة. مرتضى قاعد مع هاني في الصالة، وآيات جوا مع إيناس بتوصيها على حاجات إنها تخلي بالها من جوزها وتعمله كويس علشان تحافظ على بيتها. هاني مخنوق من مرتضى، عايز يغور من وشه بسرعة بأي طريقة. لكن قال له يا دكتور هاني، نعم يا عم مرتضى، هو أنت مرتبك وصل لكام بعد الترقية الأخيرة؟ ماشي الحال يا عم مرتضى، كويس الحمد لله. أيوة أيوة، يعني وصل لحديت كام؟ ستر ورضا من عند ربنا يا عم مرتضى، مالك في إيه؟
عارف بس يقول لي كم يعني هاني اتخنق من التطفل الغريب بتاع عمه. هي إيناس اتأخرت في اللبس ليه؟ براحتها يا عمي، انت مستعجل ليه؟ هاني رايحين نكشف عند الدكتور. قصدي تكشف عند الدكتور، عايزين نعرف الشخير ده ايه قصته. ومرتبك من القعدة. آه، بيقول له يعني يعمل مرتبك 20,000 أو أكتر أو أقل، قل لي يا ابني طمني يا هاني. قام هاني بسرعة، اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أنا حموت منك يا عم. يا إيناس يا إيناس يا إيناس. خرجت إيناس بسرعة من الأوضة وماسكة الشنطة في إيدها. هاني خطف منها الشنطة ومسكها بإيدها بسرعة وجري بيها على السلم. اصبر يا هاني، في ايه؟ حتوقعني. التاكسي اتسرق، التاكسي مات، التاكسي بسرعة بسرعة. هو مش عارف هو بيقول ايه. آه آه و- وتجري وهو يجري وراها لحد وهي مش فاهمة أي حاجة من اللي هو بيقوله. كلام مش عارف يقول فيه ايه. أحسن ما يقعد عند أبوها ويفضل يرغي على ودانه. هاني وإناس رجعوا شقتهم في التاكسي، وحدد موعد مستعجل مع الدكتور عشان ترجع تجهز العشاء للضيوف وتحضر لهم أوضتهم. أنا آسف يا إناس على اللي حصل. إيه ولا أنت آسف على إيه ولا إيه ولا إيه؟ على كل حاجة يا حبيبتي، يا بسهولة دي تعايرني بالشخير تضربني بالقلم وتسيبني أمشي عادي بكل سهولة وتقول لي آسف؟ وما يبقاش قلبك أسود يا حبيبتي؟ فعلا أنا قلبي أسود. مش من حقي أزعل، ولا هو أنت عملت غير إنك أهنت كرامتي، ودي حاجة عادية عندك. خلاص يا إيناس أرجوكي، هو أنا كرامتي رخيصة يا هاني؟ لا طبعا، كرامتك من كرامتي، ما أنت أهنت كرامتي عادي. ما أنا قلتلك آسف وخلاص برضو. خلاص يا إيناس، أنا قلتلك آسف، ما تزوديهاش بقى. صح، معلش، أصلي نسيت حقك عليا، ما كنتش عارف إنه كلمة آسف بتمسح كل الإهانات دي. إيناس بتدمع. هاني ببص لها وهو متأسف. حقك عليا يا إيناس، وأوعدك مش هتتكرر تاني. وإن اتكررت تاني وتالت ورابع هيجرى إيه يعني؟ انت عارف اني مكسورة وبرجع غصب عني علشان ما فيش بديل. هاني حس بالشفقة ناحيتها. ولا عمرك تنكسري يا عمري طول ما انا عايش يا ايناس، كفاية وحياتك، علشان نروح للدكتور وبعد كده نجهز العشاء للضيوف. ايناس اتفاجئت عندها ضيوف وهي ما تعرفش. نفسها اتكسرت اكتر واكتر لما حست انه صالحها بسرعة علشان الضيوف. راحوا للدكتور وتفاجئوا انه ما عندهاش مشاكل في الجيوب الانفية، ومش هي في سبب الشخير. وكتب لها قطرة تمشي عليها تجري تجربها، وإن ما نفعتش النقط حيضطر يروحوا لمتخصص جهاز تنفسي. يمكن يكون عندها ضيق بالتنفس أو القصبات الهوائية. هاني كان بيتمنى أن النقط دي تبطل الشخير، على الأقل اليومين اللي أخويا جاي عليه يقعد معاي فيهم. الليلة وصلوا الضيوف اتعشوا، وكانت إيناس مرهقة جدا من تجهيز العشاء للضيوف، وجهزت عشاء كبير جدا. كانت حالتها النفسية متدمرة بسبب شعورها إنه هاني صالحها بس علشان العشاء. كل ده ما ينفعش. آه، ونقطت نقطتين من الدواء. نفسيتها تعبانة، أخذت حبية العلاج علشان تقدر تنام. أخذت الحبوب المهدئة. بعد العشاء على طول هاني وشهاب نزلوا بعد العشاء بسرعة علشان يفتحوا الشقة وينظفوها، ويتفاجئوا مع ويتفقوا مع إيناس إنها تروح تضبط الشقة مع مرات أخوه. واضطرت إيناس تقعد جنبي نجوى مرات شهاب قدام التلفزيون بانتظارهم ينتظروهم لحد ما رجعوا. إيناس واخدة أقراص مهدئة. جسمها بدأ ينمل، بدأت تخفى، بدأت حطت راسها على المخدة. راحت في 60 نومة. راحت في النوم ونجوى قاعدة على الكرسي قصدها. وبدأت إيناس بالتشخير المميت. بدأت إيناس تشخر و... وقف قلب مرات أخوها. كانت متفاجئة هو إيه اللي بيحصل ده. بكرة إن شاء الله نكمل لكم شو صار
بكرة إن شاء الله بنكمل لكم شو اللي صار ومرات أخوها انفزعت منها وهي عمالة بتشخر، ولا حاسة بالدنيا ولا حاسة بأي حد معاها بالأوضة. هي غلطانة إنها بتاخد الحبوب المهدئة، مش بتعرف أي حاجة من اللي بتحصل معاها. هاي كانت قصتنا لليوم الجزء الثاني، وإن شاء الله الجزء الثالث والأخير يعجبكم، ونشوف حل لشخيرها، ونشوف هي مش معترفة أصلا إنها بتشخر. كانت معكم ريتا جمال، بحبكم بالله، صلوا على النبي كثير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا تنسوني من دعوة حلوة منكم، الله يفرجها علينا وعليكم يا رب. بحبكم بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.